ما تشريوهش، ما تشريوهش، خايف. هال dentifrice المشهور هذا شنو ينجم يعمل لي؟ هيك تحسبني خدمت حجام. انا رجعت لكم باش نعمل معاكم مصيبه. ال projet الثالث اللي عملته بالكروشيه، على خاطر اكتشفت لي انا عندي كنز مانيش قاعدة نستعمل فيه بالحق. معناتها عسلامة ومرحبا بكم في فيديو جديد. شنو احوالكم؟ مش عاملين؟ ان شاء الله تكونوا لاباس، ان شاء الله تكونوا بخير، وان شاء الله تكونوا زادة تفرجتوا على الفيديو متاع الحد اللي فات اللي انا هبطته. عملت جو على التصوير متاعو، عملت جو على المونتاج متاعو. bon، المونتاج مش برشا عملت عليه جو، على خاطر صارت لي شوية مشاكل مع الصوت وقعدت نصلح فيها ثنيه كاملة للدار. حسيلو ما كانتش الحكاية سهلة برشا، اما you know what، it's worth it. نحب نقول لكم راهو المقطع هذايا عاودته مرتين، هذه المرة الثانية. ليه لحظة حمستني الاستيكة هذه كبيرة برشا، ما عجبتنيش. باش كنت نقول لكم، اي عاودت المقطع هذايا مرتين على خاطر بكري وقت اللي كنت نسجل تليفوني فجأة قرر انه انت يا اخي تستحق له المقطع هذايا، خاطر انا ما نستحقلوش، هيا نمسحوه من التليفون جملة. معناها حسيلو قعدت نفارع وحليت المشاكل الكل اللي ينجموا يصيروا لي متاع stockage متاع اللي هو. اما اللي غاضني اللي انا حليت معاكم colis كامل وقعدت نفسر لكم في كل article وحده، باش من بعد التليفون يقول لي I won't save your video، sorry. لحظة صمت نودعوا المقطع اللي انا صورته وتعبت عليه ومشي على روحه. donc الحكاية ماهيش باش تكون spontanée كيف ما دوب ما صورتها، يعني reactions متاعي ما همش باش يكونوا spontanés، اما هاني باش نعمل لكم ملخص على شنو انا اخذيت من Temu. ساعة باش تكونوا في الاطار، ال colis كله فازت السبايسي. انكم اول مرة تتبعوا فيا، سبايسي راهو قطوسي. خذيت هذه، قالوا لي هذه حاجة مهمة على الاخر في كل دار فيها pets، على خاطرها تنحي الشعر ال canapé من الفروشات. ونذكر فما واحدة نتبع فيها عندها برشا قطاطس، ديما تنظف ال canapé نتاعها بال machine ولا هي باها quoi. اما وقت اللي شريت هذيا طلعت لها شعر، لا هي كانت تلقى بيه لا ال machine كانت تلقى بيه. قالوا لي هي السحريه، مش normal، الشعر الكل تنحيهولك. donc قلت يلزمني هذه، تو نجربوها مع بعضنا من بعد. anti scratch. قعدت باهتة بكري شبيه لونه احمر، or que لونه ماهوش احمر، لونه من داخل transparent يعني. وزاد حكيت لكم اللي هذايا راهو زايد، وراهو تنجم tout simplement تعمل فشفشه صغيرة فيها شوية ماء شوية خل ابيض، or que الخل ممكن ريحته تقلق شويه. هذايا ريحتها هكاك القارص، لكن تحسوها زايدة مش لازم تشريوها، على خاطر بالرسمي الخل الابيض والماء يعوض. وانا déjà فشفشت الخل على ال canapé هذايا، اش خليه توا ما عادش يدور بها. قبل كان يحب ينتشها على الاخر، وليت ما عادش مفشفش في الخل، خاطر ça y est فهم اللي الفازة ال canapé هذايا ماهوش باش يقرب لها، ماهوش باش يخبشها. مازال فما بلاصة واحدة قد ما فشفشت فيها مازال يخبش فيها، اللي هي الفرش اللي داير بالفرش والظهر متاع الفرش هذاك قماش زاده، donc ديما يخبش فيها. اما نحسو ساعات juste يعمل الصوت هذاك متاع التخبيش باش يقيمنا من النوم، معناها خاطر ديما وقت اللي يعملوا نقوموا له نقولوا له نحي، donc مشي في مخه اللي هذيك كيف تعملها نحن باش نقوموا من. ملخص القول، الخل الابيض نجح لي في البلايص الكل، كان البلاصة هذيك معناها هو مازال مكبش فيها نجرب فيها هذيا ونقول لكم est-ce que نجحت اكثر من الخل الابيض والا كيف هيك بلاش وزايده. وباش يفهم اللي هو ينجم يخبش كان في l'arbre à chat نتاعو، ما خذت له déjà من قبل من اكسيون خذيتها حاسيلو فشفشه نتاع catnip spray، هي نفشفشها له على l'arbre à chat نتاعو باش يفهم اللي غاديكا معناها يخبش، خاطر هو من الاول دوب ما جا للدار كل شيء بالنسبة ليلو ينجم يمضي فيه ظوافرو كان l'arbre à chat نتاعو. شنو فما من بعد؟ فما هذه. donc كنت تذكروا انا عندي واحدة كيما هذيا، اما qualité اخيب، خايبه، يعني qualité خايبه، خذيناها من Temu، ما كانتش worth it جمله. كنت تذكروا فما vlog من الفلوجات اللي صورته لكم، هزينا سبايسي لل parc وهو عمل هكا فر في ال parc. وبدا يجري حاسيل، ونحن وقتها كنا شادينه بفازة كيف من هكا، اما هو نجم يزرف منها ومشى يجري وقتها وتخبى في شجرة و he panicked. قلنا نشري واحدة اخرى تكون باهيه. هذه كيف جربناها طلعت ماهيش باهيه. علاش؟ على خاطرنا ماخذينها taille M، خذيناها taille M وخذينا معاها هذيا. وحبيت نقول لكم زاده اللي هذوما الحوايج مانيش نستعملوهم كل ديما، مانيش كل ديما باش نخرجوه Spicy من الدار وباش نخرجوه من ال comfort zone نتاعو باش يحوس في الشارع معانا. we're aware باللي القطاطس يتعبوا وقت اللي تبدا تحوس بيهم من بلاصة لبلاصه، واللي ما يحبوش يخرجوا من ال comfort zone نتاعهم. الفازات اللي خذيناهم معناها نتاع الخروج وكل شيء برسمي juste نتاع مرة في الفال وقت اللي نستحقوا لها نلقاوها، يعني مانيش باش نتصرفوا معاه كيف ما الكلب من الاخر. هذا شنو حبيت نقول لكم. اللي بعده فما هذه، هي خذيناها gratuitement راهو من Temu، معناها تقولش مهبله، معناها بيهم شايرين حاجة كيف من هكا، هيش يعطيو فيها ببلاش باز. فما فازة في Temu كيف تاخذ des articles حاسيلو تربح معاهم عدد معين متاع كادوات، يعني انت وشنو عندك وقتها. كانك new user تنجم حتى توصل ل10 كادوات. هو انا ما عنديش كوبون ولا حاجة راهو sadly، معناتها ماذا بيا كان جيت نعمل في pub توا مثلا نخدم على روحي منهم كل شريته بفلوس يعني. هذيا منشفة ال Spicy تتربط حاسيلو هكا ومنها تتسكر هكا ب scratch. لازمني نعمل توضيح اخر ظهر لي مع هذه. توضيح الاخر اللي نحن مانيش ديما ندوشوا له، راهو نعرفوا لي القطاطس تنظف رواحها برواحها، اما ساعات بالرسمي يتمرمد مش normal. اللي adoptينا Spicy دوشنا له يعني ممكن مرتين، يعني عنا اشهر هكاك من اللي adoptيناه راهو. it's so cute والله. هكا فيها taille M زاده، كل شيء ماخذينه taille M نحن. en tout cas المنشفه ما تقلقش، اما الاخرى تقلق. okay، خذينا لعبة اما c'est déjà حليناها، plutôt خذينا لعب مش لعبة واحدة. اول فازة خذيناها هي هذه، فيها كورة هكا تشقشق وكل شيء وتتحرك هكا ولا كيفاه، فيها فازات شفتوه. it's fun اما ما عجبتوش برشا. ولاحظت اللي لعب اللي يبدا فيهم الكرة هذيا اللي تشقشق ما يهتم لهمش برشا حسيلو. هذه هي اللعبة الثانية اللي c'est déjà مرمدة. هذه برسمي تحفون على الحقيقة وشيخة عليها، اما en même temps هكا خايف منها شوية، ومازال ممي اللي عندي انا ماهوش جارح. خدمها من هنا تبدا تشعل هكا وتجري وحدها، معناها تبدا تفرفط وحدها في الدار هكا. déjà تحب تفرفط، اما لقيتني انا تلقى obstacle طول طول، كيف تلقى obstacle تمشي من الجهة الاخرى، يعني ديما تفرفط تدور الدار هكاك وهي تفرفط. الحاجة اللي عجبتني فيها مش normal انا personnellement اللي هي كعبوره plus ou moins كبيره، donc ما تدخلش تحت ال canapé. finally لعبه من لعاب Spicy اللي ما يدخلوش تحت ال canapé، خاطر كل شيء يدخلوا تحت ال canapé، من بعد نلقى مهرجان تحت ال canapé. نتصور اي حد عنده قطوس can relate للكلام اللي انا قاعد نقول فيه توا. so that's it مع الفازات اللي خذيناهم ل Spicy. لا مش that's it، فما حاجة أهم حاجة d'ailleurs، خذينا له فرش صغير. ايه الكعبورة هذه ملول يسخايب الفرش لعبة، قاعد باش نجم يرقد فيها ويرتاح من غير ما يقعد يفارع في الكعبورة هذه. عملتها له هكا طلعتها لفوق، sinon هي تجي هكا. خذينا له الفرش هذاك على خاطر لاحظنا اللي نحن كيف نبداو في السالة عنده l'arbre à chat متاعو معناها يقعد فيها، اما وقت اللي نبداو معناتها في البيت يبدا زاده يحب يقعد بحذانا، ما يحبش يقعد في l'arbre à chat متاعو، donc يجي يرقد تحت ساقينا وما يبداش à l'aise، معناها برشا مرات يلقى روحه في القاعة. خذينا له الفرش هذاك باش يلقى وين يقعد في البيت كيف ما لاقي وين يقعد في السالة. سوني قاعدة نحكي معاكم و même temps اللي هي في حاجة حاسير اللوطة، نحب نقول لكم راني قاعدة نقشر في البطاطا. انا متاكدة اللي وانتوما تتفرجوا عليا déjà قاعدين تعملوا في حاجه، يعني فما اللي تطيب، فما اللي تعمل في الكروشيه، فما اللي تقشر في البطاطا زاده كيفي، ولا تقشر في الفول ولا في الجلبانه. نحب نقول لك راك ماكش وحدك، رانا مع بعضنا. تراهي جاو نجربوا مع بعضنا هذه. Oui خليني نشوف شعر لنا متاع Spicy. تراه Spicy ديما يحب يقعد في الجهة هذه، donc خلينا نجربوا نشوفوا لنا. شوفوا يغزر لي يقول لك فاش تعمل هذه. صحيح ها هو الشعر. كما قاعدين تشوفوا. ايه هايلة هايلة باهيه. وراني نتسمى مازلت كي نظفتها معناها ال canapé، sinon نتصور يخرج منها اكثر من هكا. شوفوا، هذه هي الصوص، حطيت في وسطها الاسكالوبات اللي طيبتهم، ولنا عندنا ال purée. ومبدئيا المنظر ظاهر بنين على الاخر. taste test، خاطر ذي اول مرة نعملها recette هذه. بنينة بنينة بالبنين، برافو. صوص بنينه. بس تفتق. انا تو قاعدة نحضر في روحي باش ندخل ندوش، يعني عملت الزيت في شعري ça y est. ذكرت لي فما حاجة شريتها مازلت ما unboxيتهاش، ماهيش من Temu، من امازون. كنت على الاخر نحب ناخذها، وصلتني البارح وقعدت شده روحي باش ما نحلهاش، خاطر نحب نحلها معاكم، اللي هي ال dentifrice هذايا الشهير كنت تعرفوه، Marvis. خذيت الابيض même si الاخضر هو اكثر واحد معناتها معروف على Marvis. خذيت على واحد whitening على خاطر الاخر معناها minty وكل شيء، وهذايا whitening mint، وقالوا لي هو efficace، يعني بيض لك سنيك بالقدا، ومنصوح استعماله مرتين هكاكا، مرة مرتين في الجمعة، مش كل يوم، ماهوش متاع كل يوم. sinon مادامني توا قاعدة نستنى هكا في الزيت يتغلغل شوية في راسي، اغلبكم رجعتولي وسألتوني معناتها est-ce que هذيا باهي هذيا لا. يعني قلنا اسطل ماسك هذايا كنت تذكروه من ال vlog متاع glow up with me. حسيرو شوفوا كمان معناتها دوشت برشا مرات راهو، اما نقص منه تريف على خاطر الكمية اللي فيه هائله. باهي، نحب نقول لكم كانكم تخموا باش تشريوه، ما تشريوهش، ما تشريوهش، ما تشريوهش، خايف ما يعمل حتى شيء من الاخر. توا انا نعرف l'effet اللي تحسه في شعرك من بعد الماسك هو انه ولا ارطب اكثر ولا lisse اكثر. هذايا اللي ما يعملكش l'effet هذا، يعني اكثر حاجة simple اللي نجم يعملها لك ماسك متاع شعر، هذايا ما يعملها لكش. وكيف نجي نمشط في شعري حسيته يرد لي شعري كيف ما الاستيك، عرفتوا كيفاه؟ ماسك بويترا كاملة معناتها و4 أورو كهو، وهو الماسك العادي يعني 9، 8، 6، 4 برشا شوية. وعلى الكمية هذية يعني بالرسمي خيالية. شوفوا، هو يقعد ديما خير من بلاش، يعني كان انت عاجبك سومو vas-y معناتها، اما ما تتوقعش بالحجم هذايا بالسوم هذاك تلقاه طياره. انا من النوعية اللي نحكم ساعات على ال produit على حسب السوم، ونكرهها الفازة هذايا فيا على خاطرها غالطه. OK، من غير ما نشلق بروحي نلقى روحي نججي في ال product على حسب السوم اللي حاطينه عليه. اما الفازات الطبيعية هذيك اللي تبدا معناتها cheap وكل شيء نامن بها، معناها باز مانيش نقول لا ما تعمل حتى شيء. نعرف اللي كي تعمل produit home made وحدك في الدار ممكن يكون احسن بألف مرة من اي produit تشريه ويكون ارخص ببرشا زاده. ما حاسيلو قلت خليني نعطي معناتها فرصة لهذايا على خاطرو abnormally cheap وكمية عمري ما ريتها معناها. قلت بالله خلينا نعطيه فرصته باش نبدل راي على فازت انه حاجة غالية égale باهية، حاجة رخيصة égale خايبة. نعرفها راهي غالطة، نعرفها، قلت لكم من غير ما نشعر تصير لي. donc هذايا فشل في انه يقنعني اللي الحاجة الرخيصة برشا تنجم تكون ساعات باهية. هو راهو يقعد ديما خير من بلاش، عندك هذا خير من ما عندكش جملة. وراهو تمشيوش تسخايبوا لي انا مانيش باش نكملوا، لا لا باش نكملوا، خاطرني انا انسانه ما نحبش نبذر. خذيته باش نتحمل مسؤوليته حتى لين يفرغ السطل هذا، وان شاء الله يفرغ السنة، على خاطر بالحق معبي. راني استعملته مازال الفم مان. وليت نعملها فازت اني نحط كمية اكبر من العادة في شعري باش نجم نوفي فيسع. ما قلت شيء. حاجة ملخص القول، هذا produit ما ننصحش بيه، اما كان سمو عاجبك وما عندكش ماسك هذا يكفيك انتي وامك وبنتك وحماتك وعمتك وخالتك، رسمي format familial تحسوا. ال produit الثاني اللي سالتوني عليه اللي هو هذا اللي خذيته من Action، body scrub. حسيلو هذا ما نحكي لكمش شو فيلي، ريحته هايلة، تبدا تخرج من الدوش تفعفع بكلك بريحته. هذايا run برا خذوه، تحفون سمو تحفون، الكمية اللي فيه تحفونة. même si انا سيعدني باش نوفاها، باش نجدد، باش ناخذ واحد اخر الحقيقة. باش الماسك متاع البصل زاد. الماسك نتاع البصل زاد سالتوني عليها ولا محالة، انا حليته معاكم في الفيديو اللي فات، اما ما عطيتش راي خاطر وقتها ما كنتش نحب نحكي والدنيا ليل والعباد راقده. الحقيقة I approve، ريحته ما فيهاش بصله، même si انا كيف يبدا ريحته بصل نحسه naturel اكثر. déjà قلت لكم وجهه نظري المقولبه ممكن عند برشا عباد. juste فما لون البصل كان ريتو معناها قديشو ماف، والله حسيته يعطي glow من بعد تحفون على الاخر. يعني ممكن كان نجي باش نكمندي مرة اخرى من YesStyle نكمندي ماسك، معناتها انا نحب déjà masque الروز وماسك البصل ما يخيبش الحقيقة، معناها مشو البصل الاخر، البصل الاحمر. جيتكم اليوم باش نجربوا مع بعضنا dentifrice نتاع Marvis. okay ترى نشوفوا هال dentifrice المشهور هذا شنو ينجم يعمل لي في مرة واحدة. تصور هذايا تزازي، شوفوا محلى زينو قاعد يلعب بالكعبورة اللي جبناها له اللي تتحرك وحدها، حسيلو ولا يمعوش déjà باش نحلها له. شفتوها كيف؟ حسيت كأنه ما نحن عنا تليفوناتنا هو يبدا قالق، حتى هو عنده اللعبة الإلكترونية متاعه. يا بنين انا رجعت لكم باش نعمل معاكم مصيبة. لطف يا ربي، bien sûr نفدلك معناها. حسيلو اللي باش يصير هو اني باش نقص شعري، déjà بليتو وتو باش نمشطو، باش نعملو layers. déjà قلت لكم انا في الفيديو اللي فات لي انا نحب نعملو layers، خاطر بالحق ال layers يعطيو volume للشعر غير عادي، ونحب ديما نعملهم في الدار. كيف نمشي salon de coiffure باش نعمل شعري layers لازم باش يحشهولي، لازم باش ينحيلي شطل شعري من راسي، انا من عند ربي شدته بالسيف. donc قررت من هنا فصاعدا حد ما يمس لي شعري بخلافي انا، بخلافي انا واللي يفهمني، وانا حتى لتو ما لقيت حد يفهمني الحقيقة. déjà متفرجه على des tutos معناها كيفاش نقص شعري، وماهيش اول مرة. اول مرة قصيت فيها layers في حياتي قسمت شعري على 3، يعني نشد ponytail لنا ولنا وملوطه. هذه المرة باش نقص على زوزه كهو. هيك تحسبني خدمت حجام قبل، juste قلت لك قولي كان الفرق مستوي ولا حتى سبايسي جاي يعاونها في حجري. صايب لا صبرك bye bye. انك تفرق شعرك اصعب برشا من انك تقصه. الساعة توا باش نمشطها بالقدا. فما برشا بنات يفضلوا انه يقصوا شعرهم وقت اللي يبدا مجبود straight، مش يعني مبلول، اما يقعد مبلول خير من اللي نقعد نشوشت فيه. توا نمشيو للطرف التيلانية كيف كيف نمشطوها ونشدوها بلاستيكة. شوفوا هكا عنا two ponytails. توا باش نمد المقسم، توا باش نمد المقسم تاعي. c'est très important انه تقصوا شعركم بمقص متاع شعر، على خاطر هذم اطراف الشعر المقصوصين بمقص professionnel متاع شعر، وهذوما اطراف الشعر المقصوصين بمقص كيف ما جات. هاني نقول لكم من توا راهو تضروا شعركم هكاك، ديما مقص professionnel. كيف ما قلت لكم انا عملت هذايا قبل على ثلاثة وحدات، قد ما قصيت لنا، قد ما قصيت في الثانية، قد ما قصيت في الثالثة، فهمتوا كيفاش؟ وكي حليت شعري من بعد كانت المفاجاة اللي كان فما layers، اما على خفيف، على خفيف مش normal، يعني يا دوب تنجم تشلق بها. اللي باش نعملو توا هو اني باش نزودها شوية ال layers، الطرف اللي لهنا باش نقصها اكثر من الطرف اللي جاية من تالي. لكن انتم اول مرة خليكم على كيف ما عملت انا اول مرة زاده. اللي نقيس بها قداش باش نقص هي هذيا تاع الشعر، هذه ال rouleau نوصلها لاخر شعري واللي نقصه قدن هكا. okay اول مرة قصيت فيها شعري قصيت قدن هكا وقصيت قدن هكا زاده من تالي. هذيا المرة I will risk it شوية باش نقص قد هكا مرتين. bien sûr فرشت حاجة تحتي وفرشت حاجة على حجري، donc هكا بسم الله. وقصيت مرة اخرى، نقص شوية خاطر ما نحبش برشا ناخذ risque. توا باش ما تقعدش هكا كيف ما السطر باش نعملوا لها هكا باش نبلنديوها done. توا باش نتعداو الهذي، باش نبعدو هذي على جنب، حطوها ورا وذنيكم. هي باش نقص منها اقل من اللي قصيت من الاخرى كما قلت لكم. توا باش نحل شعري، نحل ال ponytails اللي عملتهم. صحيح قاعدين تشوفوا فيا معناها نفسر لكم، اما راهو ما يغركمش، انا بدي خايفه. كيف ما تشوفوا هذيا اقصر من هذه، اقصر من هذه. باش نجبدو توا معاكم وباش نشوفوا ال résultat final. على جبت شعري وحاولت نعمل curls هكا ملوطه. قولوا لي رايكم في commentaire. انا بالنسبة لي يطلع كيف ما كنت نحبه يطلع، وهل تتوقعوا روحكم انكم تعملوها القصة هذه ولا وحدكم زاده في الدار؟ اما كمان متشوقة نشوفوا مع ال heatless curls، خاطر نتصور باش يظهروا هكا اكثر. الليلة توا نرقد مع ال heatless curls ونشوفوا النتيجة مع بعضنا غدوه. Today's lunch عملت روز ازعر وبطاطا ودجاج في ال four، فوحتهم هكا ملح فلفل اكحل شوية هروس. قاعدة نكمل في ال projet متاعي، يا ربي ان شاء الله يكمل اليوم. I'm super excited باش نشوفه كمل. حطيت ال granny square كيف ما نجيب، قاعدة مقولبه بالنسبة لواحد قاعد يعمل في ال crochet. Déjà هيك ساقي. وقت اللي نبدا نعمل في الكروشيه هكاك نبدا كل مرة نبدل القاعدة، sinon باش نعكش في قاعدة واحدة. Bonjour، ça y est نتصور حفظتوه الروتين متاعي. نعطيكم الروتين متاعي لهذا اللي قررت نعمله نهار غير بالنهار، وفي ال week-end نعملوش. 2 اي، 3 لا، 4 اي، خميس لا، جمعة اي، ال week-end لا. هكاك نكون عملته 3 times per week. نحنا في العادة نغسلو سنينا، اما اللي منصوح بيه ديما هو مرتين، مرة في الصباح مرة في الليل قبل ما ترقد. Donc النهار اللي باش نعمل فيه هذا عنا صباح وليل، نعملو يا في الصباح يا في الليل. وزي سكون يسلم علينا لهنا ورنو. ما ننساوش رقبتنا زاده. هذه ديما انساها. بيك محليينك غزالي، وين نحكي معاك؟ حضرت ال café، حضرت ال crochet، déjà نخدم على اخر قطعه باش تتحط في ال trousse اللي نعمل فيه. وكيف كيف حضرت ال journal متاعي. نخمم باش نعمل فيديو اخر à part ال weekly vlogs اللي نعمل فيهم. واحدة فيكم اقترحتوا عليا، واحدة cute من الكيوتات اللي تبعوا فيا، اقترحت عليا فكرة الفيديو هذيا وحسيتها it's interesting، especially اللي انا عندي برشا ما عملتش فيديو يعني وحده، يعني خذيت topic واحد وحكيت عليها في فيديو وحده، مش في weekly vlogs. Donc قاعدة نكتب في notes، نكتب في الخطوات وكل حاجة معناها شنو باش نحكي عليها وشنو باش نقول على حسب تجربتي bien sûr، على خاطر déjà الفيديو الكل presque يحكي على تجربتي انا. Donc قاعدة نقيد حتى كان معناها الفيديو ما هبطش راني ما نسيتش، وممكن يهبط الجمعة الجاية. يعني حبيت له هكا شوية خدمة. انا الفيديوهات نتاعي الكل presque نحضر الكلام اللي باش نقوله قبل ما نقوله. كان الفلوجات ما نحضرش، مادامني نخدم على plateforme واحد. for now. donc قلت علاش لا ما نعملش هكا مثلا فيديوهات اخرين بخلاف ال weekly vlogs، اما مش برشا راهو، على خاطر quand même الفيديو طويل يلزمو خدمه. ممكن نعملها اسبوع اي اسبوع لا، اما ما نتصورش نعملها كل اسبوع، يعني زوز فيديوهات في الاسبوع نحس كأنه it's quite hard quand même. c'est déjà انا ال weekly vlog هذايا ياخذ من تفكيري وياخذ من وقتي، فهمتوا؟ سبايسي اهبط، تجيبوا العمايل انتي، تجيبوا العمايل انتي. okay، كنت تعرفوني تعرفوا انا في شنو نعمل تو. انا تو قاعدة نخبي في الميكرو في يدي على خاطر هو تو قاعد يعمل لي في analyse. اش لازم انا نظهر اصلا؟ chaîne يوتيوب نتاعك انت يا عسل. تشرب تاخذ جغمه، لازمني نمشي ل salle sport حقا. finally جاي الوقت اللي باش نوريكم فيه ال projet الثالث اللي عملته بالكروشيه. This is it. يتحل كيف من هكا. ال spécial الكل واللي شد لي اليد زادة شوية هو اللي من داخل. تانا خلينا توا ننظموا this mess. كيف ما قاعدين تشوفوا الادوات الكل مفرتة وماهيش مفهومة، donc خلينا ننظموا كل شيء مع بعضنا في ال trousse، من الكبير للصغير بلايصهم موجودة. هذاك أكبر واحد، من بعد تجي هذه 4، وهذه 3 اللي ديما نخدم بيها، 2.5 و2. كل فازة بلاصتها خيطتها لها، du coup كيف نعمل هكا ما يتيحوش. في البلاصة هذه اللي قاعدين تشوفوا فيها باش نحط ال safety pins، عندي برشا منهم، donc باش نبدا نعلق فيهم بالكعبة بالكعبة، نعلقهم ونرجع لكم. كيف ما قاعدين تشوفوا كان خليكم سبايسي تشوفوا it's supposed to be like that. و finally في الجيب هذا باش نحطو هذا اي سبايسي هذوكم. كيف هذه and we're done. Girl dinner نفسه اللي طيبته البارح، انا زدت عليهم عظمتين، حطيت فوقهم كمون وملح، sinon مانيش باش نتبننهم. هو lunch اما عادش على dinner خاطر انا ديما ناكل مخر. حاسه كاينو ال vlog هذايا باش يكون عنوانه اسبوع كامل ما خرجتش من الدار. برسمي اكثر عنوان يخرج على الفيديو هذا معناها. رجعت لكم، شوفوا توا وقت ال sunset. هذه هي ال outfit نتاع ال sport. يمشيش في بالكم اني انا ماشية لل salle sport، مانيش ماشية لل salle sport، راني الخروج من الدار الجمعة هذيا نحيته. انا انسانه بيتوتيه، اما في باليش بروحي à ce point معناها بيتوتيه. قلت maximum تو نخرج لل supermarché، alors que même pas عيني باش نخرج لل supermarché. شنو زاده شوية gloss على خاطر علاش لا؟ déjà انت شبيك ماكش عامله gloss في des paillettes تاع NYX Cosmetics Butter Gloss Bling. هذا هو. باش نعمل sport وحدي في الدار على خاطر اكتشفت لي انا عندي كنز مانيش قاعدة نستعمل فيه، اللي هي ال Nintendo Switch. هذه عندي هذه متاع sport، وعندي زاده Just Dance. الفكرة منها هي انك تاخذ ال controller متاعك، تقعد تشد ال controller وانت تتبع في الحركات، ولعبه هذه تقول لك انت الحركة متاعك جات قد قد ولا ما جاتش قد قد مع الشخصية اللي قاعدة تشوفها تتحرك انت. donc اللي باش نعمله انا توا هو اني نحطها في التلفزة ونشدك ال controller ونبدا نشطح. مش sport هذا sport، وبالعكس فيه اكثر fun اكثر من ال sport العادي. وفوق هذاك الكل نجمت نلبس tenue de sport نتاعي انا يعجبني على الاخر، وما نجمش نلبسه في ال sport على خاطر نحسه it's see-through على الاخر. انا ديما les tenues de sport نتاعي ناخذهم الوان غامقه، noir، marron، كيف ما شفتوني في الفيديو اللي فات ظهر فيا مغرومه مش normal بال marron وانا مش شالقه. اما هذه اول مرة قلت خليني ناخذ pink، baby pink زاده. خذيت اكثر حاجة تنجم تكون see-through معناها في ال salle de sport مستحيل نلبسو هذا الحقيقة. حبيت نوريكم ال layers نتاع شعري. I like هكا، اللبسه pink، ال bande pink. حتى الصباط pink على فكره، ال gloss pink. كيفاش نحط clips لون اخر؟ انا كان نحط clips لون اخر توا ال vibe تمشي، ولي اصلا ما عادش راني باش نترينا. حاسه روحي نقصتني ماتشا. في بالكم اللي انا عمري ما ذقت الماتشا. يلا اماني، shut up and dance. على فكرة، للي ما عندهاش Just Dance، Just Dance موجودة في اليوتيوب، وانا déjà عرفتها من اليوتيوب. و d'ailleurs كان ما عندكمش فكرة على Just Dance شنية، حطوها في اليوتيوب وتلقاوها وتفهموا ال concept نتاعها. وقت اللي تلعبها في اليوتيوب، bien sûr ما يقولوا لكش معناها كان انت صح ولا غلط، اما you still have fun. ما كنتش فارقة معايا اصلا انا الفازة هذيا وقت اللي كنت نتفرج عليهم في اليوتيوب. My lover's got no power, he's got his strong beliefs. عندي حكاية درجين نتاعنا، وشوفوا déjà I'm shining. Bonjour، عملت my usual iced coffee، قاعدة المنتج كهو اختي، نخدم على روحي. مستانسة نتغسل نهار السبت وعادي، I'm handling the situation وكل، اما هذه المرة بدلت ال tool اللي منتج بها. نحب منتج بال PC خاطر obviously اسهل، اما en même temps اصعب. It's quite hard for me على خاطري متعودة بالمونتاج متاع التليفون. لهنا لا يدير زينة شوية عليها الحكاية، donc قلت نبدا على بكري. لاني نحبو، لاني نحبو، لاني نحبو، لاني نحبو، لاني نحبو. برا هبط عليا ايش باش نطيب اليوم، donc كمانديت فيها حاجة spéciale أول مرة نجربها اللي هي دلاع. يوا ها هو لهنا والتناقض ما بيناتي أنا وراجلي. هذه متاعي، هذوما راجلي. litchi juice، الليتشي هي ثمرة صينية وبنينة. This is it. خلينا نذوقوا هذه ساعة ونشوفوا كني approved ولا. معها الصوص، هذه هي Thai passion. ان شاء الله تطلع بنينة خاطرش نصبها على كل شيء. الصوص هذه on dirait jus. برشا. Hello guys، ذكرت لي انا ما عملتش ending الفيديو هذايا، même si حبيت نعمل ending في ضو ربي وتبدا مريقله plus ou moins. ونحن في نهار السبت في الليل، ملي خليتوني وانا نمنتج، يا نمنتج يا راقده. So اللي حبيت نقوله لكم هو اللي انا نفرح على الاخر كيف تعطيوني اقتراحات متاع فيديوهات، وراني كل شيء ما اخذته بعين الاعتبار. ممكن حاجه تبطى شويه باش تهبط، اما راهي باش تهبط. So ما تقفوش على انه تعطيوني ديما suggestions على فيديوهات تحبوني نعملهم. كانكم جدد اول مره تتبعوا فيا، ما تنسوش تعملوا لي subscribe. كان عجبكم الفيديو هذا ما تنسوش تعملوا لي like، وكان عندكم صاحبتكم تعرفوها اللي هي تحب نوع الفيديوهات اللي انا نعمل فيه، تنسوش تشيريوا الفيديو هذا معاها. يلا، I hope you have a good week and see you next week. Bye.